Salam, ومرحبا بكم معنا dans les mini podcasts de Light. Notre invité is a lighter. Il s'y engage coréen pour promouvoir le parascolaire dans notre école. Il est maintenant un ancien lauréat et il s'est lancé dans le freelancing pour concrétiser son projet professionnel. Notre leader est la réussir et il est là aujourd'hui pour vous expliquer comment il a fait. ونخليكم معه. Je suis Ayoub Nrash, lauréat de l'ENCG Casablanca et maintenant j'occupe le poste de responsable contenu au sein de l'entreprise Kevaco. Partagez معنا tes expériences. Alors concernant les expériences d'ILI, un des expériences dans le volet associatif et un des expériences professionnelles. Dans le volet associatif, les expériences d'ILI كانوا في la lecture, des associations اللي عندهم علاقة بلا lecture, des associations اللي عندهم علاقة بالéducation, des associations اللي عندهم علاقة بالsport parfois. Concernant mes expériences professionnelles, كانوا surtout في الفريلانس وفي لي كور دو سوتيان. كندير لي كور دو سوتيان تقريبا صافي واحد 7 ans دابا 7 ans 8 ans كندير لي كور دو سوتيان وكندير فريلانس صافي 3 ans 3 ans 4 ans ملي كنت 3e année في الECG. C'est quoi le freelance et pourquoi مشيتي فيه؟ الوغ القرار ديالي ديال انني ندير الفريلانس كان في 3e année كيف قلت لكم وهذا القرار هذا جا من واحد لا طوندونس كنت كنشوفها في لي زوفر ديال الخدمه ديال انه كيبغيو ديما ان هذاك اللي يخدم معاهم يكون عنده واحد 2 ans 3 ans ديكسبيريونس. الوغ كتشوف باللي انت الا تخرجتي يكون صعيب انك تلقى خدمه في هاد الظروف. هادشي علاش قلت ان ربما الطريقه الوحيده وما صراحه كانوا جوج طرق كان ممكن نتبعهم بيناتهم فريلانس. كان يا اما نخدم بارت تايم جوب اللي فيه غادي ندير واحد ليكسبيريونس اللي ممكن انني نهضر عليها في لي زونتروتيان ابري ملي ناخذ الدبلوم ديالي، وكان فريلانس اللي حتى هو ممكن انه يتسمى اكسبيريونس سورتو انني كنت كندير زعما الفريلانس في الدومين ديالي اللي هو ماركتينغ. فهذه كانت هي البدايه ديالي مع الفريلانس. كان باش اول حاجه ملي نخرج المارشي الترافاي نلقى راسي واجد بواحد ليكسبيريونس ديال 2 ans ولا 3 ans. وثاني حاجه باش نتعلم. عارفين انه الفورماسيون في ليكول كتكون تيوريك وشي حاجه اللي ما كتنفعكش بزاف ملي كتخرج للمارشي الترافاي كتلقى راسك بحال مازال خصك تتعلم، ولا بالاحرى يلاه تعلمتي واحد 1% مازال لك واحد 99% ديال التعلم باش تقدر انك تخدم. فهذا حتى هو كان سبب اني نتعلم شويه في الدومين ديالي، نشوف براتيكمون اش كيوقع في لي زاجونس في لي زونتربريز ماركتينغ ديجيتال اكسيتيرا. شنو هي لا فالور اجوتي ديال لو فريلانس دون لانسيرسيون دون لو موند بروفيسيونيل؟ لا فالور اجوتي ديال الفريلانس في لانسيرسيون بروفيسيونيل كتكون باينه. من الناحيه الاولى ديال انه الفريلانس كيخليك انك تواجه الريكروتور ديالك بواحد شويه ليكسبيريونس، يعني كتهضر معاه وانت عارف شنو محتاج. دايوغ هذا هو لاربيتراج اللي كيكون ما بين واحد الريكروتور ما بين واحد سيد فريشمون ديبلومي وباغي انه يخدم. كيكون انه واحد اللي هو الريكروتور عارف الفريشمون ديبلومي علاش كيقلب على ليكسبيريونس، كيقلب على ان سالير بروميير سالير اكسيتيرا. مي باغ كونطخ في الجهه المقابله كيكون السيد اللي هو فريشمون ديبلومي ما عرفش الريكروتور اش باغي، الا في حاله الا كان هو كيعرف المارشي اش فيه. فانت ملي كتكون درتي فريلانس وخارج وعارف المارشي اش فيه وعارف لي بيزوان ديال المارشي، كتولي انت اللي في لا بوزيسيون دو فورس، وكتولي انت اللي كتفرض الشروط ديالك على السيد اللي غيخدمك. علاش؟ حيت انت عارف واش باغي، عارفوا انه حل هذاك الباب ديال الريكروتمون على قبل واحد الحاجه اكس و ايغريك اللي انت كتقنعوا انها عندك وغيلقى عندك، وكونتريرمون ما يقدرش يلقاها في بلايص اخرين. فبالنسبه لي هذه هي لا فالور اجوتي الكبيره ديال الفريلانس من بعد ما الواحد كياخذ ديبلوم، ديال انه كيولي في اون بوزيسيون دو فورس. يعني بغيت نلخصها غنقول ان السيد اللي كيدير فريلانس سورتو في الدومين ديالو، انا كنهضر فريلانس حيت فريلانس فيه بزاف د الحوايج. ملي كدير فريلانس ديالك بحال مثلا في لوكا ديالي انا، ملي كدير فريلانس ديالك في الدومين ديالك كتولي عارف الخبايا ديال الدومين ديالك، وكتولي ملي كتهضر مع الريكروتور كتفهموا شنو باغي، كتفهموا علاش كيقلب. راه غير باش نكونوا واضحين في هذه المساله ديال ان ما كاينش شي ريكروتور كيحل الريكروتمون باش يتسمى حل الريكروتمون، لا كيحل الريكروتمون ملي كيكون عنده ان بوزوان. فانت ملي كتكون عارف الدومين ديالك شنو محتاج وكتقدر انك تقيس داك البوزوان اللي هو محتاجه، فكيدخلك بالشروط ديالك وكيدخلك بداكشي اللي بغيتي انت. ان مو ا نو فيوتور ليدر اللي كيفكروا يبداو الفريلانس. الوغ بور الناس اللي باغيين يبداو الفريلانس، النصيحه الوحيده اللي نعطيها لكم هي بداو دابا.
ربما هذا هو العجز هو الحاجه اللي كتفرق ما بين واحد كيدير فريلانس وواحد ما كيديرش فريلانس. كتلقى انه كلنا باغيين نديروا فريلانس. علاش؟ حيت من ناحيه كيخليك انك تاخذ شويه ليكسبيريونس، من ناحيه كيضمن لك واحد شويه ديال واحد الريمونيراسيون ما كتكونش كبيره مي شويه الريمونيراسيون اللي كتقاد بها مع الوقت وكذا. مي اللي كيفرق ما بين وحدين اخرين هو انه ما كتعكش. يعني اللي كنتي باغي دير فريلانس النصيحه اللي نعطيك بدا دابا فريمون، بدا اليوم، دخل قلب كورسيرا يوديمي، شوف انت علاش قاد، شنو هي المهاره ولا شنو السكيل اللي انت ممكن انك تمشي فيه، اللي ممكن انك تعطي فيه عطا الله. كاين تراديكسيون، كاين الكوبي رايتين، كاين ماركتينغ ديجيتال، كاين كوميونتي ماناجمنت، كاين بزاف لي دومين اللي ممكن انك تخدم فيهم كاين ديفلوبمون ويب، فريمون كاين بزاف الحوايج اللي ممكن انك تخدم فيهم فريلانس. فغير ما تعكش فريمون، سير تعلم. اول حاجه سير تعلم، قرا، فهم، ومن بعد سير بريزونطي راسك على لي زونتربريز، على لي زاجونس، وكون متاكد انهم هما يبغيو. حيت راه الخدمه ديال الفريلانس كتكون وين وين. انت ما كتقلبش على شي ريمونيراسيون كبيره وكتقلب باغ كونط على واحد ليكسبيريونس، وتا لاجونس ربما ديال الديجيتال او لونتربريز ما كتقلبش على شي واحد اللي تخلصوا بزاف، جا كيكونوا مثلا دي تي بي او ولا دي ستارت اب اللي ما عندهمش فلوس باش يجيبوا شي واحد اللي يخدم لهم في ماركتينغ ديجيتال، ما عندهمش فلوس باش يحلوا هذا البوست، فكيمشيو لشي واحد كيدير فريلانس هو قابل على لا ريمونيراسيون اللي يعطيوه، وهما حتى هما قابلين على الخدمه. فكيكون كتكون واحد لا ريلاسيون وين وين ما بينك وما بين لاجونس او لونتربريز اللي تخدم فيها.